راح تكون جولة عالمية. انا على بالي واش راح نقول. مع مين؟ الى البارح ال live الحق 98,000 في 26 ديسمبر. انا عارف باللي راح تفوت 100,000 وتفوت 120,000 مشاهده، واللي بغى يموت بالغيظ يموت على روحه. كفو. طبعا انا واحد متابعيني مع واحد وكلنا رح قوي. نكون معك. مع واحد قوي قال لك لا تفصح عن، هو طلب مش انا لو كان هو قال اهدر على روحك نهدر. هو طلب قال لك كي يبقى للجوله شهر تقدر تصرح باللي فلان. هو راه أوكي. طالب، هو راه طالبها الخصمه وطالبها، هو راه طالبها، وانا يعني نحترم رايه، نحترم رايه. طبعا هو طالب قال لك انا لازم قبل شهر. بارك الله فيك وايت الله يحفظك وايت، نشكرك البارح واليوم وغد ومن غد، بارك الله فيك. ايا يلا كلاتي نجيب كسرة. الرباعي. جيبي انت جيبي الرباعي، يلا حجيب. لكن جيبي القويين. اسمعي كلاتي كسرة، جيبي القويين. مريم hi. سمعوا hi. hi مريم. اسمع اسمع اسمع. كراتريسكا شو؟ هذه ما عندها numéro. بلا عندها numéro. numéro شو؟ عندك number. ليك ليلي كمان، ليلي قوية. يلا بنجيب ليلي. hi ليلي. hi. hi ده ما بدنا اياها، ما بدنا اياها، خلي تنقلع. مين؟ أخبار؟ اخبارك ايه؟ تمام الحمد لله، وانتو؟ وانت منيحه؟ إيه. تمام. ليلي. تمام. تركتيني. شو يا كم ابو تسمع؟ جمعة؟ عم ابو جمعة، ليك ابو جمعة لا كل لا جيش. بس انا ابو جمعة ما بنلعب ضد بعض والله. اوكي. شوفي. ليك ابو جمعة اسمعني، كل جيشك صار له 3 ايام عندي. شفتي؟ اشكري جيشي، اشكري. لا كثير مهضومين عن جد. اشكريهم وقولي لهم، قولي يحيى جيش العطاء. خلص نام نام، فوت نام. hi جيش ابو جمعة hi. او ده رحتوا عندها ولا جماعه مشيت جبتكم هلا كلهم حيجوا لعندك يا مريم. كثير مهضومين، هذا 3 ايام. حيتركوا ابو جمعة ويجوا لعندك. صار لهم 3 ايام عندي. جماعه ما تروحوش اقعدوا هنا. هم منا وتقعدوا. جيش ابو جمعة. لا ولا لا ما تروحوش، عشيكم ما تتركوا ولا ولا. hi. guys اللي عندي ما بتكبسولي. شكرا لك. يا جماعة كبسوا كبسوا كبسوا، أول جولة قلنا ايه كبسوا. ما تطولوش لما كمسوا مرتجو، كمسوا مرتجو. hi جيش ابو جمعة. هلا هيدا تكبيس ولا score؟ تكبيس. بس بس. تكبيس. خلعك تكميس. يعني مع ابو جمعة بدنا اسد بس نلحق التكبيس. هذا عم بدق هلا ازعجني ما نفسه. بيس اصدقائي. جيش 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 العطاء، خلعهم جيش العطاء. تحياتي لجيش العطاء، راك خلعهم كم بالتكميس، وزني؟ 45. راك خلعهم بالتكميس. guys ال double. هاكا نقدروا ندوا ال numéro شويه، راهي مخلوعه ومدهوشه، غير ندير لها تعطينا ال numéro واقيلا. صار شو قالت؟ ما نروحش مع سؤال. hi جيش ابو جمعة hi. ما فهمت. غير ما تحشيمش بهذه تاع hi hi. غير ما كذا. ودي عندي ودي عند مريم. ليك ابو جمعة شاكر قال لي، لا قال لك شاكر قال لي انه شوي ورح يفتح وبعتي لي امتى ما بدك، فبس يبعت له بجيبك. هذه منيحة. لازم تتعرف على شاكر، شاكر انسان طيب كمان. طيب ولا انا عارف بلي انه شاكر انسان المصري؟ طيب وانسان ما شاء الله. ابو لا، جمعة محترم. hi guys. hi يا جيش ابو جمعة. يا درك ما كان جيش بوجمعه لا والو، انت وقيله راح نكمل معاك تديهم لي كاع لا تبعوني. كاع الافراد تديها وقيله درك تديهم. مازال مازال ابو جمعه. نعم تخلوها تحكي لكم تديكم كاع. يقطع عمرك. شوفوا غير بعينيكم، قلعوا يديكم من جيوباتكم وراكم تشوفوا وخلاص، ما راكم تروحوا عندها. كلهم عندي يا ابو جمعه، كلهم. كلهم ما هم جو يطلعوا، جو يطلعوا برك، هم غير يطلعوا. شنو بيضل عم ياكل؟ كلات الكسرة. شو؟ هذا نعاقبهم أم لا نعاقبهم؟ لا نعاقبهم. لا نعاقبهم. يجب أن ليلي نعاقبهم. عندها مستوى، بس ليلي هلا ما عندها مستوى. هلا بعدني فاتحة، بعدني مجددة. كرمال هيك ما في مستوى هلا. ما بنعرف يعني ممكن يصير. عماد صاحبي، عماد صاحبي وعماد خويا، بارك الله فيك عماد خويا، بارك الله فيك عماد. بالسيارة يا ابو جمعه. شو قلتي؟ ليه بتضل بالسيارة؟ ما عندك بيت؟ أنا سيارتي قلت لك هذه سيارة خاصة، يعني من نوع خاص، فيها بيت وفيها غرفة نوم وفيها حتى المطبخ. هذا السيارة معودين يفتحوا live منا. Okay حلو. يحبوها المتابعين للسيارة. يحبوها، وهذه السيارة خاصة، هذه نحن نقولها بالجزائري الهند القديم. تعرفي الهند القديم؟ لامبرجيني، اغلى من لامبرجيني هيدي. عملنا car tour. من بعد ندير لك كارت الورد، من بعد ندير لك car tour. ايه، من بعد ندير لك الورد. يلا بيموت. انت شو تعملي؟ انا شو تعملي في حياتك؟ بعمل دراما، مشاكل، بتخانق مع كل الناس. عن جد بيلبقوا، بتلبقوا انكم تتجوزوا. هي ما عرفتني انا شو كون انا؟ لا تكسرها. بحب بنوتات مثلك cute. كارولينو thank you. انت كيوتة؟ ايه هي كيوتة. كيوتة يا كتكوتة. غنجة. جمعة شو برجك؟ انا كي ولات فيها البرج الدلاع. شو؟ الدلو قصدك يعني؟ الدلو. لا الفقوش. الدلاع. برج الدلو مهضوم. الصراحة ما عندنا مستوى هلا، أنا بعدني فاتحة. خلونا نروح نعمل برمة ونرجع. يلا أنا كمان. أبو جمعة see you. Bye أبو جمعة، كتركت مريم see you. Bye. رو رو لأنزل. وايد هيك وايد ترحب. أهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. شكون معايا؟ معاك الدكتور بوجمعة. انت طبيب دكتور؟ انا دكتور، ولكن الان تنازلت عن عملي وانا خبير في العقارات. الله يبارك. يبارك فيك. قد عمرك انت؟ وانت شكون؟ انا طبيبة في الحياة. الطبيب والطبيبة لا يلتقيان، خطان مستقيمان متوازيان. ليش ما يلتقيان؟ لكن لأن الطبيبة والطبيب عندهم الرومانسية ناقصة شوي في الهرمونات. مين هو بو جمعة؟ أنت هو بو جمعة؟ أنا ابن عمه. إيه أم يكتبوا لي بو جمعة مشهور، أنت مشهور؟ لا، أنا ماني مشهور، أنا إنسان متواضع لله، فقير وبسيط، وأعمل الفلاحة. دوكا فلاح ولا طبيب؟ أنا عندي جميع اختصاصات، لأني أنا درست كثير، ودرست في فلوريدا، وكنت مقيم في إسبانيا، وعملت عدة مجالات، يعني الفلاحة والطب والإرشادات، وكان عندي حزب، وأنا الآن عندي حزب. أنت وين مقيمة؟ أنت وين مقيمة بالضبط؟ أم يقولوا لي كذاب، أنا مقيمة بالجزائر. مرحبا، ألا تعرفيني أنا مكتبي؟ وين المكتب تاعك أنت؟ مكتبك هنا؟ مكتبي عندي مكتب في الجزائر. وين في الجزائر؟ أنا جزائرية. يا أنا جزائرية وما بعرفك. عندي مكتب في عين الكحلة. وين جاي هذه عين الكحلة؟ أما لا ما تعرفيش الجزائر أنت. اسمح لنا، أنا من المغرب. مليح، مبروك عليك الجنسية. ايه مبروك عليا كي وليت على بالي. بوجمعه الله. بوجمعه ضروري. على ابو جمعه، هاني الامور ولا؟ كي راه صاحبي؟ والله نعم، ربي يبارك فيك ان شاء الله. واش الدنيا؟ الله هانيه. يبارك فيك والله يحفظك والله ينورك، وتحيا الرجالة والزعامه. العزيز الغالي انت اخويا ابو جمعه، والله اخويا. وحشة ليك ابو خشبه والله. الغالي ربي يحفظك ان شاء ان الله. شاء الله بربي عندي طريق من جيتكم ونزورك. الله تطل علي، طل طل ابو جمعه. والله غير نطل على حبيبي. والله غيرك خويا ابو جمعه العزيز الغالي. الله يبارك فيك. مرحبا بك في اي وقت اخوي. الله يحفظك. تجيب كاش واحد نلعبوا رباعي، نلعب. ابو جمعه مزوج ابو جمعه ولا لا؟ لا ماني مزوج. تشوفي لي اختك؟ لا كاينه انا تنتزوج انا باش نزوج اختي. هاتي لي ال numéro نتاعتي العقلية. اشنو سميتو؟ اشنو سميتو ال numéro؟ اشنو قلتي لي؟ ال numéro نعملوا به test العقلية. عندك شي اراضي، شي حاجة، كاينه شي حاجة؟ يوجد العقارات ويوجد الاراضي. الله سيدي ربي الحبيب، مرحبا. الله سيدي ربي الحبيب، داكشي اللي كنبغي انا، مرحبا. يعني نلعب ثنائي من بعد نلعبوا ان شاء الله، لا قعدت نلعبوا من بعد. انا والله حبيتك، حسبتك راك راح تلعب لكن ما نديروش خويا. لا عزيز الغالي ربي يحفظك ابو جمعه، من بعد ان شاء الله. هو حبني انا ولا ما حبنيش مشكل، هو بغى يقول انه حب، ولكن هو ما حبوش، حبني انا. حسيت به بوجمعه قلبو كبير، حسيت به قلبو كبير غزلان تيهبل. حنا بينا. شوفوا انتم وجوه باشوش كيفتح النفسية. عطينو ال numéro. تبارك الله وجوه باشوش. الله يسلمك. البشاشه تخرج ليه بالوجه ما شاء الله. ابو جمعه ما شاء الله. عرفتي ابو جمعه كتفكرني في واحد السيد كانت مدابزه مع جداتي على قبل واحد الارض كان سميتو.